واحد الصباح شي وليدات كانوا غاديين للمدرسه. راكم عارفين الوليدات الصغار كيفاش كيكونوا غاديين ضاحكين ناشطين كيلعبوا، لقى قرعه كيضربها برجلو، لقى شي كاعط كيضربو كارطونه كيضربها برجلو. هما تبان لهم واحد الخيشه مليوحه محطوطه في واحد الخلا قدامهم تما. هما يوصلوا قتلهم الفضول، وصلوا بداو كيقلبوا في هذيك الخيشه. مع حلوها كيشوفوا الرعب اللي ما كاينش بحالو. شي رعب، شافوا شي حاجه اللي خطيره، وهما بداو يغوتوا. تجمعوا عليهم الناس ديال الطريق والترونات، ولات الدنيا عامره ديال بصح. تحضروا رجال الامن العين المكان. شنو وقع في هذه القصه وشنو كاين في داك الخيشه؟ هذا الشيء اللي غنعرفوا من هنا النهايه ديال القصه. واحد السيد لاباس عليه مسك بخير، مهم عنده الفلوس ديال بصح، دار واحد المشروع ديال وزين وبدا خدام فيه، فلوس داخله خارجه، المهم عايش حياته بخير. صيفط وليداتو يقراو على برا، بقى هو بوحدو في الوزين. دازت مده هو خدام، خدمه كثرات عليه، هو عيا وبغى شي واحد اللي يعاونو في الخدمه ويريح هو. المهم يبقى يجي يضرب طليلات في الوزين ديالو، شي واحد اللي يشد الخدمه كامل. ولكن ما غيلقاش شي واحد احسن ما يكون شي واحد من العائله ديالو قريب ليه وبزاف. هو يفكر شكون غادي يشد ليا الخدمه، ويبان ليه واحد ولد خوه. ولد خويا ما يمكنش يبقى خدام عند بنادم، اللهم انا يخدم عندي يشد لي الخدمه وغادي يعيش بخير وما خاصو حتى خير. المهم هادشي اللي فكر فيه، مشى عند ولد خوه، عرض عليه الفرصه، قال لي غتشد لي الخدمه في الوزين وراك فلوسك بصالير زوين، راك انت هو الكل في الكل، غتولي ناضي. صافي ولد خوه ما غاديش يرفض شي عرض بحال هذا، خصوصا هو كان غير كي ديباني. بدا خدام في الوزين بشويه بشويه، تعلم الحسابات منين يدخل ويخرج في الوزين، كان قاري ويشد الحسابات، ولا هو الكل في الكل في الوزين. داخله على يدو، الخارجه على يدو، اللي بغى شي حاجه فلان، اللي خاصو شي حاجه فلان، شي كوموند فلان، يعني ولا هو الكل في الكل. دازت ايام وجات ايام ومازال هو الكل في الكل. واحد النهار وين تجي واحد الدريه زوينه، يعني تشوفها تعجبك، جات حطت واحد السيفي، هو شاف السيفي قال لهم مرحبا دخل دوز اونتروتيان. دخلوها عنده، دوز مع شي مده قصيره ديال لونتروتيان. صافي رد عليها في البلاصه انها غادا تخدم معاهم. الحقيقه ما كانش غتخدم معاهم، حيت على قبل الكفاءات ديالها ولا على قبل البوست اللي خاص، حيت عجباتو الدريه، كانت زوينه، شافها عجباتو من الاول، بدات خدامه معاهم. بدا بشويه بشويه كيتقرب منها، مره يعرض عليها كافي، مره يقول لها نتغداو على برا، مره نتعشاو، مره نخرجوا نضربوا دويره، بقى بشويه مره نوصلك. تطورت العلاقه بيناتهم، ولاو دو كوبل، ولاو على علاقه. وعد بالزواج، وفعلا كان غادي موعدها بانه غادي يتزوج بها، وحتى هي قبلت بالزواج ديالو، وبقاو على علاقه لواحد المده اللي طويله. لكن غتقلب القضيه في واحد النهار اللي ولد مول الوزين غادي يرجع منهم ولادو، غيرجع منهم واحد، غيرجع منهم للبلاد، وغيبغي يخدم بطبيعه الحال. ما يمكنش غيرجع لبلادو ويخدم مع الناس، دابا يخدم في داك الشيء ديالهم، يعني ديال باه. هو يرجع فعلا، وملي سمعوا غادي يرجع، سمع ولد عمو غادي يرجع، قال لا ما نخرج بعزي، وانا دابا وليت الكل في الكل، ما يمكنش غيجي هو ولي باترون وانا ولي خدام عنده. مشى حط الاستقاله ديالو، خدا حسابو، عطى عمو شي بركه، صافي خرج، وكان غادي يبدا المشروع ديالو جديد، ومن تماك غادي يضربها بالتجويجه مع فلانه. رجع ولد عمو، شد الخدمه وبدا خدام، ولا هو الكل في الكل، حتى هو داخل على يدو والخارجه على يدو. لكن لاحظ واحد الملاحظه، انه ولا كيعيط لفلانه ما كتجاوبوش، ميساج كيكتبوا لها كتجاوبوا على، تقدر نهار كامل تخلي ميساج ديالو وتصمك عليه. ما او اللي جاوباتو كيقول لها نتلاقاو، كتقول لي ما مسالياش ماما، هادي ماما الخدمه عييت، هادي طاطا، حتى لو وقف عليها دغيا كتصمك عليه وكتمشي. يعني السيده ولات مصمكه عليه.
ما بقاتش عطيها وقت، ما بقات باغا تخرج معاه، ما بقات باغا تجاوبو على الميساجات، ما بقات باغا حتى شي حاجه. ولاحظ هو هذا الملاحظه، مع هو كان الكل في الكل في الوزين هو يطلق وديناته. يعني شي وحدين اللي كيعرفوه قال لهم فلانه غتحضي وديه مع من كتدخل مع من كتخرج وشنو كاين. دازت ايام، واحد النهار ويجي عنده واحد السيد خدام في الوزين، قال لي واش فلانه مازال ما على علاقه؟ قال لي راه مازال ما علاقه. قال لي غير قول لي ما درا شنو كاين. قال لي صاحبي، قال لي انا كنصحابك ما بقيتيش مع على علاقه، ولكن انت مازال مع علاقه. راه فلانه ولات كتخرج مع فلان، كيبانوا لي كيخرجوا ولا كيخرجوا كيتعطلوا كيتغداو مع بعضياتهم، كيضحك معاها بزاف ديال الحوايج. غير قال ليه هو وجهه تبدل وتلون. يعني الخوت الدريه اللي كانت دوزت معاه علاقه ومازال معاه على علاقه، وهي اللي خدامه وكانوا باغيين يتزوجوا، ولات طايحه مع ولد عمو اللي جا من برا وشد الخدمه في بلاصتو. هنا غيتصدم واحد الصدمه اللي كبيره، صدمه اللي خطيره، وما عجبوش الحال ديال بصح، خصوصا انهم ملي صونا عليها وصمكت عليهم ما بغاش تجاوبوا ما حتى شي حاجه، يعني كعا ديال بصح. وغادي كعا ديال بصح ملي غيمشي الباب الوزين من بعيد ويبقى ملاحظ الداخل والخارج، وغيلاحظها حتى ركبت معاه في الطوموبيل ومشات هي وياه تما تاكد 100%. وطلع عليه الدم ديال بصح. قال اش غندير؟ غنعيط على ولد عمي، غنتفاهم معاه يبعد على السيده، ما يمكنش انني انا باغي نتزوج ودوزت معاه مده هو يجي يلاه يديها ليا. واحد النهار هو يعيط على ولد عمو، قال لي فلان، قال لي اجي عندي راه باغيك ضروري. ملي جا عنده بدا هضر معاه، قال لي واش كتعرف فلانه؟ قال لي قال لي هذيك السيده راه خدامه في الوزين. قال لي واش بينكم وبينها شي علاقه؟ قال لي ودي هي كتلصق عليا وانا راه لبيت لي، انا ما عرفت عليه والو، راه دابا انا وياه على علاقه وندوز بها شويه ديال الوقت وغادي نلوحها، راه ما باغي ندير معاها حتى شي حاجه. قال لي عرفتي فلان هذيك انا راه عندي معها علاقه وراه مده وانا معاها وباغي نتزوج بها، وراه هي في راسها انني باغي نتزوج بها، ودابا بعد عليها وخليها عليك، حيت راه ما يمكنش غادي تجي انت من بعيد وغادي تجي ديها ليا دابا انا وانا على علاقه معاه من شحال. هو ولد عمو كيضحك وكيستهزئ به وطلع عليه الدم ديال بصح. قال لي شوف قال لي راه غادي ندوز بها شويه الوقت صافي ونخليها ونعطيها لك ونعطيها لك. وكيضحك عليه قال لي كون كان فيك الخير انت كاع ما تخليك وتجي عندي انا راه باترون، انا راه هو ولد مول الوزين، يعني انا هو مول الوزين. فلان طلع لي الدم وقع ديال بصح، غير سال هذيك الهضره وتم غادي خارج. وتبان لي واحد القرعه ديال الدجاج كانت محطوطه على الطابله، هزها كيعطيه واحد الضربه اللي جابو كاو تكنيك، جابو كاو ديال بصح. السيد دا مول الامانه امانته. وشوفوا السبب الخوت اللي خلاه قتل ولد عمو. يعني اللي باعك بالرخيص خلي ما عندك ما دير بهاش، غتمشي تخرج على حياتك على ولده. المهم واحد النهار الخوت وليدات صغار كانوا غادي للمدرسه، تلاميذ غادي للمدرسه، حتى كتبان لهم واحد الخيشه. قتلهم الفضول، وصلوا لهذيك الخيشه هما يحلوها، هما يشوفوا فيها الرعب، وبداو كيغوتوا وتجمعوا عليهم الناس ملي حلوا الخيشه كيلقاوها جثه اللي مقطعه كاينه وسط الخيشه. جابوا البوليس وجاو داك الشيء ديال الشرطه العلميه مسرح الجريمه، داو السيد داروا ليه التشريح الطبي، الجثه كانت مقطعه. هما يعرفوا شكون هو، عرفوه ولد مول الوزين فلان فلاني. المهم داروا التحريات ديالهم، هضروا مع باه قالوا لي ولدك ها هو لقيناه الجثه مقطعه، واقع عليه واقع عليه، واش كان عنده شي اداء مع شي حد؟ قال لهم لا ولدي يلاه جا من برا يلاه كيشد ديال الخدمه، كيفاش غيكون عنده شي اعداء مع شي حد؟ ظهرت الهضره والناس اللي في الوزين هما توصلوا واحد الخبيره للبوليس بانه كان على علاقه مع فلانه. جابوا فلانه كيحقوا معاه، شنو بينك وبين فلان؟ قالت لهم راه كنت عندي معاه علاقه ولكن ما بيني وبينه الخير والاحسان، وراه ما بيني وبينه حتى شي حاجه، راه ما يمكنش غنصفيها ليه ولا غنقتلو ولا هذيك، راه غير كانت علاقه بيني وبينه. لكن فلان اللي كان خدام في الوزين كان هو الباترون قبله، كان كيقول لي بعدي منه ما عندك ما ديري بيه، ها انتم الميساجات. ورات البوليس ميساجات وراتهم كل شيء، وحتى العمال اللي كاينين في الوزين كلشي عارفين فلان انه كان على علاقه معها. هذا راس الخيط ديال القضيه. يعني ملي ما قاتلاش السيده اللي كانت معاه في علاقه، يعني غيكون
ولد عمو هو اللي مصفيها ليه، هو اللي كان مع علاقه مع السيده، مشاو جابوا ولد عمو قالوا لي فلان راه لقيناه مقطع، واش انت اللي صفيتيها ليه؟ قال لي ما تنصفي ولد عمي وانا راه عزيز عليا وشد الخدمه وانا بقوه المحبه خرجت وخليت ليه الخدمه. وهاك ولينا كيفاش، واش انت كنتي على علاقه مع فلانه؟ قال لي لا ما كنعرفهاش. وهنا الخوت غادي يكون طيح راسو في الفخ، كلشي الناس اللي فلوسين الدنيا كامله عارفين وكان عندها علاقه معاها، وهي عندها ميساجات وراتهم للبوليس. يعني هنا عرفوا في راسو العجينه. قالوا لي غير قول واش غيرتي منه داها لك ونتي صفيتها لي؟ قال لي والله ما قصته ولا درت ليه شي حاجه، ورانا ما كنعرفش هاد السيده هادي كاع. هما يمشيو للبوليس، ملي شافوه كيدخل يخرج في الهضره مشاو للدار ديالو يقلبوها. واش عرفتوا الخوت الصدمه شنو لقاو في الدار ديالو؟ لقاو البسطام ديال ولد عمو ولقاو السوارت. قالوا لي البسطام ديال ولد عمك شنو كيدير عندك هنايا؟ قال لهم راه شي نهار جا عندي ونسى البسطام ديالو. قال لي قلتي لنا انت ما عندكش معاه. قال لي واحد النهار راه جا عندي، يعني كيدخل يخرج في الهضره، يعني هضرته ماشي صافيه. وهاد السوارت ديول ما قال لي مديولي، لكن الخوت السوارت كان معاهم كونتاكت ديال الطوموبيل وديال الماركه ديال ولد عمو، وهنا كيكون تثبتت عليه الجريمه وتثبت عليه انه هو اللي مرتكب. قالوا لي لا سيدي هاد السوار ديال ولد عمك وانت اللي قتلتيه. ما بقى عنده ما يقول، هو اعترف. قال لي انا هضرت معاه قلت لي بعد منها، هو ما بغاش يبعد منها، وما يمكنش غيجي من برا غيدي لي الوزين ودير لي الخدمه ودير لي الدريه اللي كنت باغي نتزوج بها. وهنا كيتحكم عليه بالمؤبد وكتسالي القصه. الخوت نصيحه اخويه اللي باع كبر الخيس، كنعاود نقولها لي ثاني مره، الله يعاونو والله يسهل عليه. ماشي تخرج على حياتك على ود واحد اللي باعك وهو خرج على حياته. هذه هي خير عبره في هذه القصه. تهلاو ليا في راسكم، الى قصه قادمه ان شاء الله.